هنا يقلد صوت الكاميرا، وهنا يقلد صوت المنشار الكهربائي. على ما يبدو أن هذان الصوتان من أكثر الأصوات التي يسمعها، لكن هذا لا يعني أنه لا يقلد أصواتا أخرى، فهو يمتلك القدرة على ترديد أكثر من 20 صوتا مختلف، منها أصوات سيارات الإسعاف ومدافع الرشاش وموجات الراديو، حتى أنه يردد بعض الكلمات، كما أنه يقوم بدمج صوت العصافير مع الأصوات الأخرى فينتج صوتا موسيقيا لا مثيل له، ويحتاج سنة كاملة حتى يحفظ الأصوات ويقلدها. طائر خجول يصعب الاقتراب منه، نتيجة لذلك لم توثق الكثير من المعلومات حول سلوكه. عند الشعور بأي خطر يقوم بتفقد المنطقة من حوله جيدا ثم ينطلق، ليس في الهواء وإنما سيرا على الأقدام، لأنه يمتلك أجنحة قصيرة لا تساعده على الطيران طويلا، إلا أنه يمتلك ساقين طويلتين وقويتين تمكنانه من القفز لمسافة 6 أقدام أو أكثر عموديا. تعيش هذه الطيور لسنوات طويلة قد تصل إلى 30 عاما. طائر يشبه الطاووس، سمي بطائر القيثارة لأن ذيله يشبه القيثارة، ويعيش في جنوب شرق أستراليا. يصل طول الإناث من 75 إلى 80 سنتيمترا، ويصل طول الذكور إلى 100 سنتيمتر. كان يعتقد أن هذه الطيور متشابهة إلى حد بعيد مع طيور الغابة مثل الحجل، ثم أطلق عليه اسم طيور الطاووس وطيور الجنة الأسترالية. مينور سوبربا أول وصف علمي أطلق عليه، وذلك في عام 1800. تتغذى هذه الطيور على ما تجده في الأرض، بما في ذلك الحشرات مثل الصراصير والخنافس. تميل الذكور لأن تأكل بمفردها، بينما تفضل الإناث أن تأكل مع صغارها، وتقوم ببناء أعشاشها في الغالب على الأرض أو على حواف المنحدرات أو الصخور الكبيرة، ونادرا ما تبنيها على الأشجار. تبدأ الأنثى التكاثر في سن 5 أو 6، والذكور من سن 6 إلى 8، بعد أن يقوم الذكر بالغناء والرقص من خلال هز ذيله كنوع من المغازلة للأنثى، وذلك في فصل الشتاء الذي تفضله الأنثى عن باقي الفصول للتزاوج. بعد عملية التزاوج تقوم الأنثى ببناء العش، وغالبا يكون من الطحالب. تضع بيضة واحدة، وينفصل الفرخ عن أمه بعد 9 أشهر. يتزاوج الذكر مع عدة إناث، لهذا فالأنثى هي من تتولى مهمة تربية الصغار. كادت طيور القيثارة أن تنقرض في الثلاثينيات، إلى أن تم وضعها في محميات طبيعية، وتمت العناية بها حتى ازدهرت وتكاثرت مرة أخرى، والآن هو من أنواع الطيور الأقل تهديدا بالانقراض. تم استخدام صورة طائر القيثارة على العملة في استراليا، كما استخدمت صورة الطائر على طوابع البريد. وهناك أماكن عديدة يمكن مشاهدة الطائر فيها، مثل الحديقة الوطنية داندينونغ والحديقة الوطنية الملكية بأستراليا. وأنت، هل سمعت عن هذا الطائر من قبل؟ وما هي أغرب معلومة سمعتها عنه في هذا الفيديو؟